أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم. والذين أوتوا العلم درجات. والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير. والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم